خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية. طاطا طاطا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، فريت، همبرجر، بيتزات، وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو، وشنو هو الحل؟ موتارد مستر، طبعا مستر، مستر هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. مستر c'est super. قدامي ريح، جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أنا سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي، اكون داك اللي تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ انا سناكي. انا شويه يا ودي يا خديجه. هذا قعدتي يا ودي، احبس احبس. سناكي can't stop eating. السلام عليكم جاري، حبيت نسقسيك الطوموبيل ديالك وراك تبيتها في chambre ولا في صالون؟ هذا كاع كروستي. على بالي هاي كروستك، علاش قلت لك انا ماشي كروستك؟ لا لا، هذا produit كروستي هو اللي نقى لي كروستي. كروسي ينظف، يحمي ويلمع سيارتكم من جميع الرواسب. علي produit كروستي، ما نتحيرش على كروستي. كروسي افضل منظف للسيارات. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توب سول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توب سول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. هذا البرنامج برعاية رامي. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. سناكي can't stop eating. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. عرض خاص، عمرة مجانية لكل 4 معتمرين. اتصلوا بنا على. Boutique du voyage. ميلي. أمال ما تعرفش ستوب، مبيد حشرات فعال جدا لا يحتوي على غازات ضارة. ستوب، حل واحد لزوج مشاكل. خمل كابتي وكسوتي ونروح لدارنا ويا شابة بزاف هذه الغنية بنينة باك من ذاك تروح ليها direct صاحبي. عاد نقول لك حاجة. ايه. أنا نعرف واحد هذا السيد. ايه. راح لدار عمو مرض مات. حوجي. بصح حتى هذا بنادم ما فكرك فيه والو. فكرني بواحد. شكون هو؟ راح لل marché جارنا شرا كبش قرونو دايرين هاك في عمره 4 سنين ونص. انا الربعه هذه باك فكرتني. واش؟ فكرتني في ال car تاع الربعه وال car تاع السته، وكاين car ب car ساعة بساعة تنخلع. شوف انا تاخذ راي روح لداركم، شوف يماك قصر معاها، قول لها توحشتك، يفهم روحو رايح. ما يروحش، ما يروحش، ما يروحش ويقعد عندي، ما حبش يفهم روحو، ما حبش يروح. عييت منوني لهنا. نحالي الاكسجين من البيت باش تفهم، نقص لي الاكسجين. علينو علينو. واش كاين؟ باسي يا يما. اخرج اخرج كبير عليلو على بالك. la police حمي. يا عباك شحال جاي حني la police ني والو. يا ودي حاضري. ما خفتش، ما خفت ما والو. Tonton Lilou, oui. Tu sais que la police, elle recherche tous les parkingeurs et tu vas finir fugitif. Tu vas finir ta vie en prison. Tu dois quitter le pays immédiatement. ولد عمي فرونس دوشة قالت. شوفوا دوك انا نفهمكم. La police راهم يحوسوا على les parkingueurs اللي يخدموا بلا كوارط. حوجي نمتها. شت روحك بلي تاج الراية وتش الغراف. Oui. يسمى خلاص ديروني في ريسانهم. Oui. وحنروح في الحيطيست. Oui. وفي المشومي. Oui. يسمى لازم نصيب خدمة. Oui. Oui, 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 oui. كاميلا شدي تشوف، شدي قراي لي شوفي لي باك تبي خدمة بالفرنسي خاش بالعربية، حياتي ما نصيبش. D'accord. Alors, qu'est-ce qu'on a ici? Regarde, il cherche un maçon qualifié. Complètement. Il cherche un serveur dans une cafétéria. يا ودي راهم يحوسوا على serveur في القهوة. هذاك سحنا وان شاء الله باذن الله يحم بابك. Alors, ça c'est intéressant. Voilà un chauffeur. سوق موبيلات. طوموبيل. شوفي كاميليو، راك تشوف البنادم هذايا والله ما تخافي، يسوقها normal، عطيلو برك guidon كبير، نسوق قرية، مدينة، شعب، كرة أرضية، حطوني من القدام برك. هذا المشكل. J'ai trouvé celle qu'il te faut. C'est la bonne, c'est bon. Il cherche un garde du corps pour la fille d'un très grand responsable. Responsable ونتزوج normal. Garde du corps, ça veut dire bodyguard. Gardien. Bodyguard معناتها حامي الشخصيات. انت تجيبي لهنا. Bon قال لك هنا لازم يكون طويل و 190 م. كاش كيفاه 189 م؟ بركة ولد عمي انت فيك متر وحبه روز. قال لك لازم يكون خشين. راكي حبتني نبعث لهم البراسيل في الجنان يجري. قال لك لازم يكون قاري. شبيك تي مريضه دكتورة في ال sixième، عندي licence مازوت sans plomb. ولد عمي ماشي ما جبتش ال permis تاع السنة 5؟ يسمى كاع واش قلتي في الجورنان ذكا صيفات فيا تبقى حاجة قبل ما نروح نونطريني. والله قصتك والله ما بالعاني. وشو كاين هنايا؟ حي زور كاش سماطه يترولي تسربيها لي تجري. ما كاش، انا حبيت نعرف واش صاري. انا نونطريني باش نولي كوديميري garde. ايه مليح، نتوما تورنيو في les films وتدو في الدراهم وانا ما كاش. C'est formidable في هادي ما كفاش. واش تميزي خديجة؟ لقت بيك شوية. خديجة تضربي لنجاسم ستف مكتف مغلف مو مبالي. تضربي لنجاسم ستف مبالي يا كار. انا تلعبني شجرة تاع لنجاس، كانوا مو شجرة تاع ورد. صاحبي تليفونه يفيبري رفد على الناس. فهمت انايا؟ انا في الصاله تحديد هنايا وراي بارو. وش بيك تخشاو؟ او معاك تا هو التخشى التخشاو. هذا يقول لك التخشاو. وش بك انت؟ وش بك؟ دوك نقول لك انا هو عليلو حسن طيرو بريسلي تشيك نوريس مورتيل كومبا تخلع. انا كنت تضحكوا. اني نشم في السطح كير. اكو حابين تعاودوا تردوا عليلو 17 سنة اللورا ندير كوتيزو في بلاصتي، ولا ما على بالكمش باللي اللي طالع بالحديد يهبط بالحديد. كيفاه؟ نقول لك حاجة عمي، دقيقة نهضر معاك. نحي يدك نحي يدي، نحي يدك نحي يدي. كنت حنبدا نتقلق. كيفاه؟ نحبكم بزاف عمي، انا نقصر. انت انت واش تقصر؟ انت حاب نقصر. حبكم بزاف. الله دو شيكونكم. ان شاء الله تومي خيركم وانا ان شاء الله يا ربي ما يخيروني. وي عيطوا لي دوك نجي. كيما نجيب لكم حاجة تشربوها ولا تاكلوها ولا تاكلوني هنايا. واش عمي لاباس؟ واش خصك؟ مش نتوما مسحقين واحد يسلك على بنتك كي يحقروها. راني هنا. ايه صحيت على l'annonce. واش يخدم بابك؟ بابا يخدم، بابا خلاص كمل مع الخدمة، بابا وعايش. وداخله حمامات، championnat تاع حمامات. وانت كي جيت عندي دوك واش عندك مؤهلات؟ غير كيما تأهلنا مع حومة الريسانس جب وحدة في demi-finale. واش تخدم انت كي راك عندي هنايا؟ انا parkingueur تنخلع ونطير من المقله ومسؤول ونتزوج normal ونسوق، نحب نسوق week-end guidon راني فما. انا نشم ال danger 300 كيلومتر، تقدر تعتبرني شمام. ولا chien renifleur نتايا. انا ما فهمتكش واش قلت وشني ايوا. شفت هذوك اللي كنت قاعد معاهم برا، دوك تدابز مع واحد منهم واللي يبقى فيكم حي نعطيو له الخدمة. يسمى دوكا محسوب يهبلوني بالضرب ومن بعد يا نموت يا نموت، واحدة من ثلاثة. شو عمي خلينا منها كاع، ما خصكمش parkingueur. اخرج عليا برا ولا نجيب كاش واحد من غلبو من حوم، كاش واحد برا قلت لك. روح يا واسمك روح، حط باللي عينيك ازرق كاع عيني نزرق سخر بيا. And then a hero comes along with the strength to carry on. سمحي لي يو. Normal ما تقلقش روحك. بصح قول لي انت شكون؟ انا عليلو. عليلو؟ عليلو. كاش ما خصك؟ يا ودي هذا السيد كراج هذايا زعما دار في الجورنال كذايا، روح ما تدبزوا لي يقعد حي، نقعد حي. عليلو هذاك بابا. هذاك الراج. ايه هو صح شوية قبيح بصح بابا. تي بقوسطو. سما عليلو جيت على خدمة تاع ال garde corps تاعي. انا gardien تنخلع، دوك تحبي ديري لي بيلاتي تشوفي بعينك. خلاص عليلو، شوف من اليوم راك خدام عندي. قولي والله يعطيني 200,000 avance نفليكسيها دوكا. شنو؟ خلاص عليلو، ياك انا ندبر راسي. ايوا. In the club with my homies, tryna get a little VI, keep it down on the low key. كيما قلت لك هذه هي حومتي، حومة آرا شوية، آرا ناكل. سما عليلو، هنا داركم؟ هنا دارنا، شوية دار. عليلو، اديني لداركم، حبيت نشوفها. ملقيش كاع روحها. عليلو، هذه هي داركم؟ هذه هي دارنا، وشني شوية ضيقة ومازال ما سبقناش. ولا باس. قال لك السباغ مرتو يتزيد 8 جيجي، يحب الصوار. تفضلي جوزي، حبسي. ريح. صحة. عليلو، شكون هذا؟ ما تقلقيش روحك، كاع هذا مشيولي تاع عمي ونكرهو بزاف وجاي يسرقنا، سارق هذا. عمي البركة عليك، والله لا تعرف تخيل. كيفاك حابة تموت؟ هكا ولا هكا؟ هكا. يا ودي واحد النهار رحت واحد العرس، نيشان فريت الحراق. راك تشمي فريت الحراق؟ ايه نشم. انا والله ما نيشان، ما نشوف في البالكون كش ما كاين ونجي. شكون انتي؟ انتي اللي شكون؟ Yeah. Comment tu t'appelles? شحال في عمرك؟ J'adore tes chaussures, tu les as achetées où? Où est la marque ta maquillage? Et tes lunettes aussi, tu les as achetées où? C'est bon! سكوات! بصح انتيا شكون؟ انا عليلو يخدم عندي. انتيا عليلو يخدم عندك. نخدم عندها ونخلص بالشهر وندي السقله. نوضي تي صحة، نوضي نوضي. اي لا، واش جابكم نتوما؟ ماشي قلت لكم ما تدوروش. هي لا، الكلبة ويحوس عليكم. سمحي لي برك. عليلو، انا عايشين في الزنقة، الله غالب. Normal، ما كان والو. سمعتي زنزله دوكا؟ لا لا ما سمعتش. انا سمعت، دوكا نجي. عليلو، هذه هي داركم. عليلو، شحال الساعة؟ C'est bon. عليلو، عليلو. مساء الخير، جبت واحد ال flan لعليلو. عليلو، عليلو، شنو؟ عليلو flan. شكون انتيا؟ شنو؟ انا شكون؟ انتي شكون؟ حنونة، باقي ماكش تعقلي. مش نعقل. انا سوات سعدي، ما كفانيش خديجة، قلت لي هادي. شنو هادي؟ Déjà ما نهضرش معاك بزاف انايا. عليلو. السلام عليكم. شوف مع عليلو. عليلو، جبت لك واحد ال flan هايل، تسحقوا لي. شكون هادي؟ يا ودي روحي يا واسمك ما ناكلوش ال flan l'Algérie كاع. يما كتعيط لك، باباك هو يعيط لك، الامم المتحدة يتعيط لك. معليش انا رايحة. تسحقوا لي. شكون هادي؟ سمحي لي باكي قراجو بزاف تشوفوا لي دقيقة. سمحي لي يا حبابك، روحي مشي يا حبابك. سمحي لنا عندنا شوية جيران. لا بالي لا بالي. في الحقيقة عليلو، عيطت نقول لك عفسه نسحقك. هادي شكون؟ سقلا لي جاي. سحقوا لي شكون؟ منك من البالكون تي تاع سقلا. مساء الخير عليكم. مساء الخير. واش راكي؟ Ça va؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله. انتي شكون بصح؟ ما عقلتكش؟ ايه وقيلا انتيا sûre وحده من هذوك les femmes de ménage اللي موافين يجيبوهم. شنو؟ Femme de ménage, ça va pas. Déjà وين راني؟ في دار ولا في la gare؟ خلاص خلاص خلينا منهم، خلينا عندنا اثنين. نقول لك حاجة، شوفي عندي واحد les survêts يهبلوا تعرفي. صح. شوفي لبسوا غير كريستيانو وانتيا. شوفي شوفي شحال شباب، شوفي ماشي شباب خلينا منك. عندي واحد الصباط يهبل، شوفي كيما يقول عليلو تلبسي في رجلك يسقم لك وجهك. عليلو ما كان والو شغل normal، شغل مش والو. عليلو عاجبني، لازم نزيد له في ال salaire. كنت لاباس عليا نبزنس في غردي، ضربوني بالا للراس، حسيت اللومبه طرطقت لي في وجهي. كيف طنت في الزنقة، بصح للان مانيش عارفه شكون ضربني. ديك فراحت في المكتف مغلف مستف. نستع ربي في المومبالي كاع واش كاين. مساء الخير عليكم. خديجة ça va عليلو مليح؟ لا غير الحمد لله. الحمد لله. تعرفي فاجاتك شابه بزاف صح؟ والو نقول والله. واش ميزي cravate à droite. اوه جاتك بزاف شابه. الله يسلمك. عليلو واش تقولي تحبها مادلين؟ عليلو شكون هادي؟ شنو انا ولا انت اللي شكون؟ دوك نفهمك، هذه جارتنا خديجة بقوسطو بزاف، وهذه عمتي ليندا اللي نخدم عندها. عليلو اسكت يرحم باباك. نقول لك حاجة ما عجبتنيش كاع، دوك تحاوزها. حاوزني عليلو حاوزني. عمتي ليندا دوكا ولا من بعد؟ دوكا باينة. خديجة بالك زيتي تعاوديها. عمتي ليندا. شنو عليلو؟ من وين تهضر معايا هكا؟ نقول لك حاجة، من نهار اليوم ننسى الخدمة خلاص، راك محاوز. عمتي bye bye. خديجة درت لك جا شباب. عليلو عليلو قل لي راه عاجبك الحال كي راك دوك قعدت حيطيست، اقعد برا وخلي الحيط يشدوك. يو نقول لك حاجة، والله غير يحبوا السخله. خديجة برا، نقول لك حاجة، ليندا اللي حوستها، هاي نقول لك يا عم نخدم. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. ميلي. Boutique du Voyage تنظم وجهة سياحية جديدة خارج الوطن، بلغاريا. هذا العرض خاص بالعائلات. Snacky. Can't stop eating. ولكن أحيانا فقط زبدة الراعي تكفي. زبدة الراعي مأخوذة من أجود المراعي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مع توبسول fraîcheur lavande، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدامي ريح جيت في وقتك في الشباب. وش راك دير؟ أني سناكي. راه حبه. هاك. علي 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 يا زعمي اقول لك لين تقرميش. خرج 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 خرج. تو وش حبيت؟ انا سناكي. انا شوية يا ودي يا خديجة. هذا قعدتين يا ودي احبس احبس. سناكي. Can't stop eating. يلي ساكن في الكوزينة يطيب وعمره ما يمل، يحوس على شلاضة بينا وشنو هو الحل؟ مايونيز مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي يموت على الخرجات باش ياكل اشهى المأكولات، frites همبرجر بيتزات وشنو هو الحل؟ كيتشب مستر، طبعا مستر هو الحل، هو الحل. واللي عرض كل اصحابه وفي الشغدة تلاقى احبابه، والمشوي على الباربيكيو وشنو هو الحل؟ Moutarde Mister، طبعا Mister، Mister هو الحل. الماكلة ناقصة بنا، زيد مستر وتهنى. Mister c'est super. رامي حكي مليح. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا وين salle de bain. وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.